بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة إن شاء الله ميعادنا مع الدرس 21، إدخال ملف صوت داخل برنامج الفيجوال بيزك أو إدخال مؤثرات صوتية داخل برنامج الفيجوال بيزك. هنبدأ مع بعض على طول إن شاء الله. أول حاجة بس لازم نعرفها إن إحنا لازم ناخد الملف بتاعنا يبقى ويف، ملف الصوت بتاعنا ويف عشان نقدر ندخل مؤثرات. نعمل زرار كده نكتب عليه مثلا التالي، نعمل 2، نعمل 1 نكتب عليه التالي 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 تاني هنخليه السابق، وهنعمل زرار اسمه الإجابة الصحيحة، الإجابة الصحيحة، وزرار تاني اسمه الإجابة الخاطئة، الإجابة الخاطئة، الإجابة الخاطئة. وهنعمل زرار تالت أو خامس اسمه إظهار، وخليه تحت كده عشان نعمل عليه شوية حاجات. طيب إظهار، أول حاجة لازم نعرفها إن إحنا لازم ندخل الويف، الأصوات اللي عندنا لازم ندخلها في حاجة اسمها الريسورس. هنشوف ازاي مع بعض دلوقتي، بس الأول الإظهار دي خليها تظهر أي حاجة. مثلا هنخليه يظهر ليبل مثلا عشان يبقى الموضوع واقعي شوية، مرحبا مثلا، ماشي. شغالين واحدة واحدة، مش ورانا حاجة، درس النهاردة مش طويل قوي. ونخليها هنا فورس ونشوف هيعمل ايه مع بعض. هنخش هنا على الماي بروجكت ونخش على الريسورس. طيب في عندنا في الريسورس اد ريسورس، هتلاقي بيقولك ايه، فاتح لك قايمة هنا كده، ممكن تحط اللي انت عايزه. طيب هنصغر ده كده ونجيب الأصوات بتاعتنا، الأصوات اللي احنا هندخلها، ونختار الصوت اللي احنا عايزينه. مثلا هناخد ده أو ناخد ده مثلا، وناخد دي وناخد دي. طبعا أنا سامعهم وعارف هما ايه، هوريهم لكم ونشوفهم مع بعض. ماشي. طيب هنخش كده نحطهم هنا، دي الحاجات اللي عندنا. نكبر تاني كده، احنا حطينا الأصوات اللي عندنا. طيب نبقى إن احنا نكتب الكود. هنقول ايه بقى، نخش كده ونقول أول حاجة هناخدها التالي مثلا، هنبدأ التالي، وهنبدأ مع بعض في كتابة الكود my دوت كمبيوتر دوت اوديو دوت بلاي، ونفتح قوس ونكتب my دوت ريسورس دوت، نختار اللي احنا عايزينه مثلا صوت اهو، دوت اوتو بلاي مود دوت باك جراوند. طيب ده بالنسبة لهنا. بالنسبة للسابق ممكن نغير الصوت او نحط نفس الصوت. انا هحط نفس الصوت بس ان احنا ايه، نجرب مع بعض، وهنا هنشوف ايه اللي هيحصل. كده الصوت اهو، صوت التالي، وهنا السابق هيبقى نفس الصوت اهو، ماشي. طيب نخش على اللي بعديها، هنخش على الإجابة الصحيحة مثلا. نكتب نفس الكود ونغير هنا كلمة صوت دي، خليها ايه، ونشوف كده هي دي الصحيحة ولا الغلط، ونجرب. دي كده الإجابة الصح فعلا، والإجابة الغلط نفس القصة. خليها هنا دوت، خليها دي، نمسح دي، ونجرب كده ونشوف ايه كده الإجابة الغلط اهي. طيب الظهار بقى هنا هنبرمجها عشان نظهر الليبل كمان معانا. ليبل 1 دوت شو
عشان نقدر اوريك بس ان احنا نقدر نكتب كود كمان مع الصوت، يبقى هيظهر وهيطلع اهو، وندوس كده ونشوف هيحصل اهو كده ظهر الظهور ويظهر الليبل معانا. درس النهاردة أنا عارف إن هو قصير بس درس مهم وناس كتيرة بتطلبه، بس مع العلم إن إحنا لازم نبقى فاكرين إن هو مبيخشش غير ويف في الموضوع ده. وبكده نكون خلصنا الدرس 21 إدخال ملف صوت داخل برنامج الفيجوال بيزك. معانا إن شاء الله مع الدرس 22 تشغيل ملف فيديو داخل برنامج الفيجوال بيزك، ويا رب الناس تكون استفادت.